في اسئله ما شاء الله يعني كثيره جدا اتبعتت من اخواتي على انستجرام وعلى فيسبوك، فخلينا سريعا كده نبص عليها واحده واحده. محمد العمده: خايف بعد ما اخلص دراستي ما لاقيش فرصه شغل حلوه، وبرضه عندي يقين كبير ان ربنا مش هيخيب املي. الله عليك يا محمد، الله عليك وعلى يقينك اللي ان شاء الله يعني يستمر بالمنهج ده. بص، دايما كده في حياتنا خصوصا في مرحله التكوين اللي هي في مرحله الدراسه، وانا مريت بيها يعني، بتلاقي كده ان انت لسه اكتشافك للاله ما وصلش لمرحله قويه، وده طبيعي جدا وعادي جدا يعني. عشان كده ربنا بيقول يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. ففي الدرجه اللي انت فيها دي كل ما هتيجي لك حسن ايمان او حسن ظن، انا بحب كلمه حسن ايمان اكتر من حسن ظن يعني، لان ان الظن لا يغني عن الحق شيئا. كلمه ظن مش كلمه قويه قوي يعني في حق الاله. فحسن ايمان يجي تلاقي الشيطان اللي معاك، كلنا معانا شياطين حوالينا في كل حته يعني، سواء الشيطان اللي بيوسوس اللي هو مسؤول عن الوسوسه، او للاسف بعض شياطين الانس اللي اقتنعوا بكلام شياطين الجن فبقوا يطبقوه، اللي هو بيقول لك بقى الدنيا سودة ومش هتقدر ومش هتعرف، والدنيا اللي عمل ويا ابني شايف التضخم وشايف القرف. كل الكلام ده لا يصدر من حد عنده حسن ايمان وواثق ان ربنا اقوى واكبر من كل شيء. فنصيحتي ليك احسن في اللي انت بتعمله دلوقتي اللي هي الدراسه، وابذل فيها كل ما اوتيت من قوه. قلل وقت فراغك على قد ما تقدر، حاول تستخدم كل الادوات اللي حواليك، سواء السوشيال ميديا ان انت تتعلم، سواء الجامعه اللي انت تطلع بمعلومات كويسه، سواء اصدقائك ان انت تعمل علاقات ومعارف طيبه، وفي اجازتك مفيش مشكله تنزل تشتغل عشان تتعلم المهارات الدنيويه او مهارات البيزنس والعمل. عملت كل ده وصدقت واحسنت، فثق تمام الثقه ان ربك معاك، وفعلا على حسب سؤالك مش هيخيب ظنك ابدا، لان عمره سبحانه وتعالى محد دعاه وطلب منه واخلي معاه. واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداع اذا. تعال ادعي كده وانت مطمئن وما تقلقش من اي حاجه، وربنا يحفظك يا رب. عمر: احسن حل للتسويف وضياع الوقت. بعض الناس قالك انت ايش ضمنك ان انت تعيش لبكره فبتسوف لبكره، وسيدك النبي عليه افضل الصلاه والسلام كده قال: اذا قامت الساعه وفي يد احدكم فسيله فليغرسها يعني. بس خليني اقول لك على نظريه تانية يعني، دايما لما في حاجه كده انت عايز تسوفها فالرؤية بتاعتها مش متضحة او الفوائد بتاعتها مش واضحة معاك. لان اقول لك على مثال بسيط، لو انا بقول لك مثلا وانت نايم ومكسل والجو برد، بقول لك ايه، تعالى بس هتنزل من بيتك هتروح مشوار مثلا ساعة وهترجع منه ب100,000 جنيه مثلا يعني. فانت بالنسبة لك اول ما شفت ال100,000 جنيه شفت وراها احلام كتير جدا، مش قوي يعني ال100,000 مش تعمل حاجة دلوقتي، بس بالنسبة لسنك فهي ممكن تبقى لطيفة يعني. فهتقوم وتجري ليه؟ عشان اتضح الهدف. فحاول دايما قبل ما تعمل اي فعل تكون شايف الريزلتس او شايف النتيجه بتاعته حلاوتها عامله ازاي. يعني انا مثلا بسوف في الرياضه، طب انا لو نزلت واتمرنت ما هيبقى صحتي حلوه وشكلي حلو وجسمي حلو، هيبقى الموضوع لطيف جدا، زائد ان انا بحافظ على الجسد اللي ربنا سبحانه وتعالى مديهولي امانه يعني. لو انا بسوف مثلا في المذاكره وبستنى لحد ما الامتحانات تيجي، طب انت لو بتسوف لمذاكره مثلا، بتسوف مذاكره وانت قاعد بتشتغل وبتعمل فلوس كتير، ماشي، مع ان ده مش مبرر قوي بس يعني هنقول ماشي. انما انت بتسوف قاعد ما بتعملش حاجه، فخليك واثق كده وعارف ان كل واحد مننا معاه خزان. الخزان ده بيقعد يملى فيه على قد ما يقدر، ما بياخدش نتيجته دلوقتي يعني. تقعد انت مثلا بمذاكرتك وبرياضتك وبشغلك وبالحاجات اللي عمال تسوفها دي كلها موجودة في الخزان. واحد بعد 10 سنين او بعد مدة في علم الزمن محدش يعرفها الا طبعا بتيجي بالايمان وبالاحتياج الشديد لربنا سبحانه وتعالى. بس في واحد خلينا نشبه الخزان ده، في خزان كده لتر، وفي خزان 10 لتر، وخزان 100 لتر، وخزان 1000 لتر. كل الرصيد اللي انت بتقعد تعمله ده، كل الحاجات اللي انت بتعملها اللي بتتحط في الخزان ويمكن انت مش شايف رؤيتها او مش شايف نتائجها في المستقبل، هيجي يوم من الايام وتتفتح كده الخزان وينزل لك بقى ملايين، ينزل لك بقى غنى، ينزل لك بقى شهرة، ينزل لك بقى حاجات كلها ان شاء الله تبقى طيبة ليك. فحاول ما تسوفش على قد ما تقدر، لان كده الوقت ده هيعدي. مش احسن حاجة ان هو يعدي وانت قاعد في اللا شيء، لا، قوم اعمل وخليك واثق ان حتى لو ما شفتش نتيجة اللي انت بتعمله ده، هو كده موجود في الخزان. ويا بختك ويا سعدك ويا هناك لما خزانك يتفتح وهو مثلا 1000 لتر و2000 لتر كده، فايه تبقى في حتة تانية خالص ان شاء الله. ربنا يحفظك يا معلم. ايه هي اهم صفات شخصية البنت او الست اللي بيختارها رائد الاعمال الناجح وتبقى شريكة حياته؟ معلش سؤال ده ليا بشكل شخصي، انت تقصدي بعد ما يتجوز ولا قبل ما يتجوز؟ بصي، احنا نوعا ما في حياتنا
يعني اغلب اللي ارتبطوا او اللي اتجوزوا في بدايه حياتهم ما كانوش عارفين ان هم هيبقوا ناجحين، فاهمه؟ يعني احنا في البدايه لما اتجوزنا ما كناش عارفين مثلا اننا بقى هنبقى مش عارف مشاهير ومعانا بقى فلوس واراضي وعقارات وعربيات وشركات، ما كناش عارفين الكلام ده. ولكن احنا اخترنا طبقا لايه؟ هي اصل الموضوع اشبه بالمضاد الحيوي. الست اللي تمشي معايا ممكن ما تمشيش مع الاستاذ، والراجل اللي يمشي معاكي ممكن ما يمشيش مع واحده تانية. هي القصه كلها في مقوله كده كانت بتقال يعني من ارادت عليا فعليها ان تكون فاطمه، والعكس. شوفي انت، انا بقولك بقى سيبك انت ما تبقيش يعني ما تحاوليش تبقي سلعه تشتغلي على نفسك عشان شخص ما يجي يقيم السلعه دي. لا خليك انت العكس. يعني ايه؟ يعني انت عايزه تبقي شريكه رجل اعمال ناجح وبتاع، انت اشتغلي واجتهدي وكافحي وذاكري وخليك انت سيده اعمال، عشان بيقولوا كده الطيور على اشكالها بتقع. نمي فكرك، قربي من ربك، اقري كتابه بوعي وبتدبر، ما تاذيش، ما تحقديش، ما تحسديش، ما تنميش، ما تناميش طول اليوم، ما تعمليش حاجه. فحاولي شوفي الشخصيه الناجحه بتعمل ايه. الراجل مثلا او رواد الاعمال او الناس دي بتبقى نوعا ما وقتها ضيق، عندها شغل، ريسك تيكر، بياخدوا مخاطر، بيشتغلوا، بيجتهدوا، دايما بيطوروا من نفسهم، بيتعلموا لغات، بيتعلموا مبيعات، بيتعلموا تسويق، دايما دائمين التطوير. فالكاركتر دي عشان تقابليها نوعا ما خليكي شبهها، ميرور كده، ان انا بتعلم. ومش عشان يجي لي حد يقيمني، لا خالص، انت تقييمك جاي من الاله يعني سبحانه وتعالى، ان خلقنا الانسان في احسن تقويم يعني. فانا وجهة نظري المتواضعه اني شوفي الكاركتر اللي انت عايزاها ايه، وشوفي الطريق اللي انت لازم تمشيه عامل ازاي. عشان هو كده قالوها، كان افتكر يعني المشهد بتاع تقريبا الليمبي لما قال لها، لما المذيعه بتساله بتقول له انت ازاي بقيت بلطجي يعني، قال لها واحد مصاحب علي علوكه واشرف كخه، عايزاه يطلع ايه؟ طيار. فطبيعي شوفي الطير اللي انت عايزه تقابليه ايه وخليك شبهه في العلم وفي الدراسة، مش بالشكل الخارجي فقط يعني. ربنا يحفظك يا رب ويرزقك الزوج الصالح اللي احسن من اي رائد اعمال واحسن من اي حاجة بقى. طيب السؤال اللي بعد كده: السلام عليكم، كيف اكون مستجابة الدعاء وكيف البنت تسعى للزواج؟ حتة استجابة الدعاء دي ليها علاقة شوية بالاحتياج، وليها علاقة شويتين كتار قوي بالايمان بربنا سبحانه وتعالى. فكتر الاعمال الصالحة وكتر الحاجات الطيبة اللي احنا بنعملها بتقرب استجابة الدعاء. اما البنت تسعى للزواج، البنت تسعى للزواج بايه؟ بان هي تكون ذو قيمة. ما اقصدش حاجة، ولكن اعلى قيمة للست ان هي تكون بنت، يعني اعلى قيمة للانثى ان هي تكون انثى. لان لو تخيلنا كده ان كل النساء بقوا سيدات اعمال، فهو مين هيربي الاطفال؟ الدنيا هتخرب وهتبوظ يعني. فاسعي للزواج بالدعاء لربنا سبحانه وتعالى، بان انت ترفعي من قيمة وقدر نفسك بالعلم والعمل، بالعلم والعمل، وربنا يا رب يرزقك بابن الحلال. عاوز فيديو تتكلم عن الاستثمار العقاري. طيب سريعا كده، الاستثمار العقاري في حاجتين، في حاجه اسمها اوف بلان وحاجه اسمها اون بلان. اوف بلان ده يعني حاجه هتستلمها بعد 2-3، دي بيبقى فيها مكاسب كبيره شويه، زي مثلا موضوع الاوتيل او الفندق اللي احنا بنتكلم عنه او اللي انا داخل شريك فيه بنسبه كبيره جدا. الفندق ده احنا بنقول ان هو هيشتغل بعد 3 سنين. اقل نسبه دخل او اقل ارباح ليه طبقا للفرانشايز، اسم فندق كبير جدا على مستوى العالم، موجود في اكتر من 60 دولة. الفندق ده هيحصل تشغيل ليه، وهيجيب لك مثلا، انت بقى مش شاغل بالك بايجار ولا شاغل بالك بتشغيل ولا اي حاجة، هو هيشغل، والداون بتاعه اراوند $25,000 سنويا، وبيوصلوا لحد $60,000 يعني مع ارتفاع نسبة التشغيل. ده اسمه اوف بلان. ده مثلا ما بتدفعش، بيبقى قيمته مثلا دلوقتي حوالي 3 مليون، بتدفع مثلا 300,000 والباقي على 6 سنين، او تدفع مثلا 500,000 والباقي على 7 سنين وهكذا. ده اسمه اوف بلان. انما الاون بلان ده حاجة بروح استلمها فوري، بروح استلمها دلوقتي، بدفع مثلا تمن شقة، تمن محل، تمن ارض، واستلمها فورا. ده بيكسب بس مكاسبه مش زي مكاسب الاوف بلان، وفلوسه ما بتبقاش زي فلوس الاوف بلان. وعندك في الاستثمار العقاري بقى عندك شقة، الشقة لما انت بتشتريها وبتأجرها بتعمل دخل سنوي من 5-7%. المحلات التجارية والمكاتب بتعمل من 10-15% على حسب موقعها. الاستثمار الفندقي اللي احنا بنتكلم عنه بيبدأ من 20%، واحنا طالعين لحد فوق يعني. ده تقريبا نوعا ما كده بشكل سريع عشان تفهم الاستثمار العقاري. لو طبعا حد مهتم او يبقى شريك معانا ان شاء الله في الاوتيل او في اي حاجه من المشاريع اللي احنا بنعملها، يبعت لي رساله بس ويكتب كلمه السر، يقول نوفا، يكتب نوفا بس، وانا هفهم كل حاجه. ربنا يحفظك يا رب. الوصول للغناء الحقيقي صعب يوصل بالاعمال اليوميه المجهده، لكن سهل نوصل له عن طريق
ابلكيشن زي امازون او تبقى وسيط للتجاره يعني. طيب انا تقريبا فهمت السؤال كده اسلام. تعال نفصل ما بين الغناء، مش الغناء اللي هو تامر ومنير، لا يعني نفصل ما بين الثراء او الفلوس الثروه وما بين المشاريع. لان الغناء في حد ذاته، كلمه الغناء في حد ذاتها هي استغناء. يعني انت مجرد ما تكون مستغني بالله عن كل شيء، يعني زي ما بيقولوا كده ايه، يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسالون الناس الحافا. دول الناس الاغنياء مستغنيين بالله. انما الشغل ده بيوصل للاكتفاء المادي. يعني نفرق، لان خد بالك في ناس معاها ملايين وفقراء وعليهم ديون وحياتهم متبهدله ومش مبسوطين. فخلينا نفصل بس ما بينهم. بالابلكيشن هي مش قصه ابلكيشن، هو الابلكيشن ده سوليوشن. يعني الابلكيشن ده نوع من انواع الحلول اللي لما بنوصل لمرحله الاوفلاين بزنس مش مادي كويس، او التليفون مش مادي كويس، او الويب سايت مش مادي كويس، فانا لازم اعمل موبايل ابلكيشن. انما فكره ان انا ابقى زي امازون مش فكره موبايل ابلكيشن. امازون ده اوبريشن. يعني امازون مش موبايل ابلكيشن، امازون ده اوبريشن وراه الاف من البشر، يمكن عشرات الالاف، مش عايز ابالغ لو مئات الالاف تقريبا من البشر بيشغلوه. فالقصه كلها ان انت تشوف مشكله، ابعد خالص عن يعني شيل من دماغك فكره بس موبايل ابلكيشن او ويب سايت. شوف قدراتك الاول ومهاراتك، وشوف مشكله في السوق وانزل حلها. ولما تحلها ساعتها هتحدد بقى انا محتاج ويب سايت، ولا محتاج هو رقم تليفون الناس تبعت رساله واتساب، ولا فعلا انا محتاج موبايل ابلكيشن. لان الغنى او الماديات او الفلوس الكتير ملهاش علاقه بكل ده. الحاجات دي كلها سوليوشن، حلت مشكله. فشوف مشكله وحلها، او شوف مشكله محلوله بس مش بشكل كامل وشوف الجزء الناقص وانزل حله. ربنا يحفظك يا رب. الفرق بين القضاء والقدر. القضاء ده امر ما فيهوش جدال، امر كده اللي هو ايه، مش هينفع نتكلم فيه، خلاص الموضوع مقفول. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. بس ده قضاء خلاص، شيء اتقضى خلاص. اما القدر ده تبعد عن اقدار الشر، وربنا يا رب يرزقك القدر اللي كله خير أو أقدار الخير. كيف أزيد يقيني بالله؟ واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. العبادة والعبادة بمعناها الحقيقي مش بمعناها المادي فقط، اللي للأسف تحول الفترة الأخيرة لمجرد أفعال مادية ملهاش علاقة خالص بالإله عايزه مننا. العبادة في الإحسان، العبادة في الصدق، العبادة في العمل الطيب، العبادة في قول الصدق، العبادة في الابتسامة، العبادة في الصدقة، العبادة في الزكاة. كل الأمور دي بتزود اليقين في الله سبحانه وتعالى. ما الحل عندما يكون التواصل مع الناس أمرا صعبا وغير مفهوم ومعقد؟ يبقى أنا ناقصني حاجة اسمها مهارات التواصل، أروح أتعلمها. أروح أتعلم كده وأخش أكتب كده على يوتيوب إزاي أتواصل مع الناس. هيقولك إن أنت تبقى مستمع جيد، هيقولك إن أنت ما تحطش احكام على حد، هيقولك ان انت لازم تعرف هدف الحوار وتركز على الهدف، ما تركزش على الشخص. تبقى عارف كده ان ربك سبحانه وتعالى قالها صراحة: يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. اعتقد ان انت محتاج تعرف ان احنا في الحياة مش لوحدنا، ومحتاج تبطل وتوقف فورا ان انت تحط حكم على حد بالغباء او بالذكاء او بالحب او بالكره او حتى بالثقة ان انا واثق في ده او مش واثق في ده، وتحول كل الامور دي لخالق الكون وتتعامل مع الناس زي ما هم، متقبل كل عيوبهم، واللي ما تعجبكش عيوبه ابعد عنه وشوف حد شبهك او حد تعرف تتعامل معاه. ولكن اهم حاجة في التعامل مع الناس، خليني اقول لك يعني ان ربنا يجعلك سبب لما تشتغل على نفسك وتشتغل على علمك وتشتغل على وعيك وتكون سبب لنفع الناس دي. فساعتها هتعرف ان انا محتاج اتعلم فعلا ازاي اتعامل مع الناس. سرك الخاص في الاستمرارية في السعي ووجهة نظرك ما بين الذكاء والعبقرية. ايه يا عم الكلام الكبير ده؟ ايه يا عم ده انا ماشي بالواي بروتين والامينو، يعني مش الكلام ده ذكاء ايه وعبقرية ايه وبتاع ده. والله العظيم ده احنا على الله، كلنا على الله حكايتنا يعني. بص، الاستمرارية في السعي هي فعلا في حتمية وصول فيها، ولكن الوعي قبل السعي. يعني انا اللي بحاول اعمله دايما، انا ما بدورش على النتيجة تماما ولا ليه علاقة بالنتيجة. انا بقول يا رب انا عايز ده وانا في ايدي اعمله. في ايدي مثلا اعمل فيديو افيد بيه حضرتك هعمله. في ايدي مثلا اشوف شقق سكنية مثلا باسعار كويسة نساعد بيها الناس بحيث يبقى سكن لطيف ليهم وامان، اعمل كده. عندي مثلا حاجة استثمارية تزود للناس فلوس، اعمل كده. وبتجيلي النتائج من حيث لا احتسب. فكرة ان انت تفصل سعيك ومجهودك عن النتيجة دي فيها راحة نفسية انت مش متخيلها عاملة ازاي. انا يا رب عملت اللي عليا، انا عملت اللي عليا خلاص. فهتلاقي سبحان
سبحانه وتعالى ده في حد ذاته من التقوى. يعني ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. مين هم؟ الذين يؤمنون بالغيب. فده اصلا من ضمن ايماني بالغيب. يعني انا ايماني بربنا عالي جدا لدرجه ان انا بعمل وانا مش مستني النتيجه من حد، انا مستني النتيجه منه سبحانه وتعالى. ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون. فبنفق من صحتي وبنفق من مالي وبنفق من علمي، ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون. بس ده ملخص السعي كله. انما الذكاء والعبقريه والكلام ده كله المسميات البشريه دي لا، ماليش فيها بصراحه ولا بحبها. يعني لسه كنت يعني بقابل حد كده من جيراننا الكرام، فبيعرفني لحد فاقول له الباش مهندس والدكتور مش عارف فين، قال لي مش انت برضو الباش؟ قلت له يا عم اسمي محمود. عم الله يبارك لكم، بس سيبكم من المسميات والالقاب واللي ماسك وقافش ومكلبش. انا الدكتور اللي مش عارف ايه، انا الشيخ اللي مش عارف ايه، انا العالم اللي، انا المهندس، انا القائد، انا الطيار، انا اللواء، انا ما هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. أنا محمود، لا ذكاء ولا عبقرية ولا أي حاجة. وخليني أقول لك مثال بسيط على الموضوع ده. هتفرق إيه لو أنا قلت محمد متولي الشعراوي من فضيلة الشيخ محمد متولي الشعراوي؟ هيفرق إيه لما أنا أقول مصطفى محمود عن إن أنا أقول دكتور مصطفى محمود؟ هيفرق إيه من إن أنا أقول إبراهيم الفقي أو أنا أقول دكتور إبراهيم الفقي؟ هيفرق عند ربنا حاجة؟ أبدا. اللي هيفرق النفع والعلم اللي عمال يعلمنا أو الناس دي كانت سبب فيه لحد دلوقتي. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. حاول تركز على نفع الناس. ربنا يحفظك يا رب. محل بالعاصمة الإدارية بمقدم 20% ويعطيك عائدات على المقدم من أول يوم، ثم يعطيك عقد إيجار ملزم. ده موضوع شائك جدا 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 جدا. لازم نعرف الشركة اسمها إيه، ولازم نعرف العقود عاملة إزاي، ولازم نعرف هيسلم إمتى، ولازم نعرف الجزاءات اللي عليه لو ما عملش الكلام ده. لأن للأسف في ناس كتير جدا بتدي وعود بدون عقود. فلو خدت وعد بدون عقد اعرف إن أنت كده إيه، بتلبس في الحيط. فانا اتوقع لو اي حد عنده استفسار او عنده سؤال ليه علاقه بان هو بيتعاقد في حاجه في العاصمه او في التجمع او ايا كان، يبعت لي بس رساله يقول لي والله انا هاخد محل كذا، ويبعت لي مثلا صوره العقد او اسم الشركه، وانا ان شاء الله هرجعها له واقول له الخلاصه بتاعت الموضوع ده ايه. يعني ربنا يحفظكم يا رب ويرزقكم الخير كله. السلام عليكم.